دركا تقدر تقول بلي عندنا entraîneur شباب parce que درنا له اختبار صعيب وربحوا، ماشي غير دار تعادل وقدم اداء شباب، ربحنا خاوتي. المنتخب الوطني الجزائري يفوز على المنتخب السعودي بنتيجة 2-0، هدف مستحق من ركلة جزاء سجلها محرز، جابها لنا حاج موسى. deuxième but ماركاه لنا الشيكور خويا الغالي رفيق بالغالي، وتسبب فيه كذلك حاج موسى لما راوغ الجميع ومن بعد جات الكره عند بالغالي. شفنا ردة فعل شابه من المنتخب الوطني الجزائري في الشوط الثاني، قدرنا احنا كما نقولوا نتحكموا في زمام الامور، والفضل لمن يعود؟ لله اولا، ثم لقراءة بيتكوفيتش اللي صراحة يثبت للمرة مش عارف وش من مرة مع المنتخب الوطني، لاعبين معه قل 22 ماتش، للمرة 20 بيتكوفيتش يثبت انه هو رجل الاشواط ولا رجل الشوط الثاني. انتهى الكلام خاوتي، لكم التعليق. والجماعة اللي كانوا يقولوا ما راناش نلعبوا contre les équipes كبار، رانا لعبنا contre équipe، يعني كنتوا تقولوا توما السعودية راح تربحنا، رانا ربحناها. اليكم الخط.